الى عجبكم هذا الفيديو هذا وركي على زر الاشتراك الا ما كنتيش مشتركه وضغطي على الجرس باش يوصلك كل جديد او لايك للفيديو وبارطاجيو الفيديو بين حبابكم وصحابكم. السلام عليكم الغزالات ديالي، رجعت لكم بفيديو جديد. كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم على خير وبصحه جيده. الغزالات ديالي راكم ديما في القلب. ها هي جوليا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اكيد عرفتوني على من كنهضر على اكرام بيلانوفا. اليوم ان شاء الله بغيت نقاسم معكم وصفه من وصفات اكرام بيلانوفا اللي هي وصفه تبييض الوجه. المهم انا غادي نقاسمها معكم ان شاء الله. علاش بغيت نقاسمها معكم؟ شفت ان بزاف في اليوتيوب بزاف ديال البنات كيجربوا الوصفات ديال اليوتيوبرز، فقلت علاش لا اللي ما نجربش انا الوصفه ديال اكرام محبوبه ديالنا اللي كاع كنبغيوها واللي كاع كنحماقوا عليها. فقلت اليوم غادي نجرب معكم ان شاء الله وصفه من الوصفات ديالها. وبحكم انا اختاريت وصفه بصراحه سهله والمقادير ديالها كل بيت موجوده، فهي وصفه سهله. اكرام اختارت هذه الوصفه هذه، قالت كتبيض الوجه اللي عنده البقع الداكنه كتحيدهم. الا عندك الوان في الوجه يعني كتوحد اللون، فقلت غادي نجربها معكم ان شاء الله. ما عرفتش تفيدني حتى انا، بحكم ان انا عندي الالوان في الوجه ديالي. عندي هنايا بيض وعندي هنايا صفر او غامق غادي السموريه، وعندي هنايا عاوتاني بقع يعني غادي البني يعني داكن. فانا كنت نقسم معكم هذه الوصفه هذه. الا عجبتكم ربما نتوما تجربوها. غادي نجربها لمده ديال 15 يوم وان شاء الله نقول لكم النتيجه، واش فعلا يعني وحدت لي اللون ديال البشره ديالي، واش فعلا حيدت لي البقع الداكنه. المهم البنات هذه الوصفه هذه انا اختاريتها بحكم ان اكرام عندها بزاف ديال الوصفات. انا اختاريت هذه الوصفه بالذات لان هي المقادير ديالها ساهلين جدا وموجودين في كل بيت. اشنو بغيتوا البنات؟ هذه الوصفه هذه يعني المقادير ديالها ساهلين جدا. المهم انا غادي ندوز معكم دابا الوصفه وغادي نطبق هذه الطريقه هذه كما قالت اكرام. غادي نطبقها وان شاء الله غادي نجربها لمده ديال 15 يوم ونعطيكم النتيجه في الفيديو المقبل ان شاء الله. يلا البنات دابا يلا ندوزو المقادير اللي قالت عليهم اكرام، وانا ان شاء الله غادي نوريكم المقادير بحكم انهم ساهلين جدا وموجودين في كل بيت. يلا هو معايا غزلاتي، انا راه كنحماق عليك. البنات في المقادير قالت لكم اكرام اولا قالت لنا اكرام خيزو يطيب مزيان. ها هو انا طيبته، ها هو كيتعرك مزيان طيبته. المهم ها هو غادي نطحنو ان شاء الله في الطحانه. يعني طيبت خديت هنايا جزره وحده طيبتها حتى شرب الماء ديالها كما كتشوفوا، ما بقاش كاع الماء. ها هو. المهم هنايا عندي هذا الطحين ديال الطحين ديال الحمص كما كتشوفوه. الطحين ديال الحمص راه متواجد في جميع المحلات التجاريه اولا في المغرب راه تشريوه من الطحانه. المهم البنات ها هو الطحين ديال الحمص عندي. هنايا عاوتاني البنات قالت لكم نديروا معلقه ديال العسل. انا هنايا اختاريت العسل الحر عندي هنا. غادي ناخذ معلقه. قالت لكم اكرام الا كان العسل الا كانت البشره ديالكم حساسه او لا يعني كتحسس فمن الاحسن تفادوا العسل. المهم البنات انا غادي ناخذ معلقه ديال العسل من هنايا. انا البشره ديالي طبيعيه، غادي ناخذ معلقه ديال العسل. قالت لكم اكرام على سميتو الجل ديال الالوفيرا. انا هنا ما عنديش الجل ولكن عندي لا بلونط ديال الالوفيرا، فغادي غادي ناخذ منها هذاك الجل اللي لداخل. غادي نوري لكم كيفاش غندير به. وغادي ناخذ حامضه غنعصر منها معلقه ديال العصير ديال الحامضه. المهم هادشي كله هادو هما المقادير البنات، بسيطه جدا. قلت لكم راها بسيطه جدا بحكم ان الجزر موجود في كل بيت، الحامض، العسل. المهم البنات غادي نخلط هذا الوصفه هذه وغادي نطبقها على. المهم البنات هانتوما كما كتشوفوا طحنتو مزيان. حاولت اني نطحنو حتى يولي كريمي. المهم ها هو كما كتشوفوا معايا. هنايا غادي ندوز ناخذ 2 معالق صغار ديال هذا الطحين ديال الحمص مطحون كما كتشوفوا معايا. نزيد واحد شويه. هنا غادي ناخذ واحد العصره ديال الليمون
الحامض ها هو. وهنا عاوتاني غادي ناخذ الجل ديال الوفيرا اللي عندي انا بلونط. نتوما الا ما عندكمش بلونط يمكن لكم ديروا يمكن لكم تشريو هذيك اللي قالت عليها اكرام. ها نتوما غادي ناخذ الجل ديالها شفتيها. غادي ناخذ معلقه ديال العسل، معلقه صغيره ديال العسل. العسل كيبقى اختياري، الا كانت عندكم البشره حساسه ما ديروهش. صافي هانتوما هادو المقادير. دابا غادي نخلط مزيان هادشي كله، غادي نخلطو مزيان حتى يولي لين ومجموع وما يبقى حتى شي طروفه لا ديال دقيق الحمص لا العسل، كلشي تجانس مع بعضياتو. نتوما الا بغيتو طحنوه انا ما عنديش هذيك الطحانه اللي طحنوا ليا، فغادي نبقى كنحرك هكا حتى يتجمع كلشي مع بعضياتو. المهم هنايا ضربته مزيان. الا كانت اي حبه ديال هذاك الدقيق ديال الحمص هكا باش تخلط حتى هي، وداك الجل ديال الوفيرا. المهم انا ضربتها مزيان هكا صافي كما كتشوفوا. شفتيوها البنات ولات لينه. الا بانت لكم نتوما خفيفه زيدوا شي شويه ديال الدقيق ديال الحمص حتى تولي هكا خفيفه وتتولي سمحوا لي تتولي هكا تولي مجموعه وتولي لينه هكا كريمي. صافي البنات ها هي دابا ها هي واجده. دابا غادي نمشيو للعمليه ديال ننظفوا الوجه ديالنا. صافي البنات دابا دزت الحمام باش نغسل الوجه ديالي مزيان. كريم كتقول قبل تطبيق اي وصفه ضروري ان نغسلوا الوجه ديالنا نفركوه مزيان باي سكراب كنسكرابيو به الوجه ديالنا. انا هنا عندي هذا لو برودوي ديال نوتروجينا صابون ديال الوجه، فانا جيت كنغسل الوجه ديالي مزيان باش الا كان عندي شي زيوت ولا شي اوساخ ولا شي حاجه د المكياج تحيد باش هكا الوجه ديالي نخليه مستعد باش ملي نطبق عليه الوصفه يمص هذوك الفيتامينات وتعطي النتيجه بالزربه كنتمنى. المهم البنات راني هنايا كنفرك الوجه ديالي مزيان بعد البونجا اللي هي راه ما حرشاش بزاف، راها شويه رطبه. كنفرك الوجه ديالي مزيان. صافي غادي ندوز نشللو ومن بعد غادي ندوز نطبق الوصفه. قبل اي شيء البنات اكرام كتقول ما ديروش الوصفه. نسيت ما قلت لكم البنات هاد الوصفه هذه احسن واحسن ديروها بالليل قبل ما تنعسوا باش تنفعوا بها اكثر، لان لا درتوها بالنهار وخرجتوا للشمس فممكن انها تعطيكم اضرار سلبيه، ممكن انها تكحلكم يعني ماشي دير العكس ديال المفروض اللي خاصها دير. المهم البنات اني هنا جيت نطبق الوصفه كما شفتوا. انا ملي قربت الكاميرا مزيان شفتوا ان البشره ديالي فيها جوج ديال الالوان، فيها اللون الفاتح واللون الغامق، وعندي هذوك البقع البنيه اللي وريتكم الغامقين بزاف، فكنتمنى هذه الوصفه هذه تفيدني. المهم انا غادي نبقى نفرك هكا في البشره ديالي، نبقى نفرك هذا الماسك هذا. وشنو اخر عاوتاني قالت لكم اكرام؟ قالت لكم من الاحسن ملي تكونوا هكا خارجين ملي تكونوا خارجين هكا في النهار ديروا ليكرون ديال الشمس او واقي الشمس باش باش هذوك البقع ما يزيدوش يكحالوا لكم او البشره ديالكم ما تزيدش تاذى
المهم البنات، تنتمنى ما نكون نسيت حتى شي حاجه في هذوك النصائح ديالها. صافي انا غادي نبقى هكا، غادي نبقى نفرك في الوجه ديالي، وغادي نخليها المده ديال نص ساعه وغادي نغسلها. غادي نخليها المده ديال نص ساعه وغادي نغسلها. صافي تتنشف ليا عاد نغسلها. هي البنات انا هنايا باقا كنفرك. صافي غادي دوز واحد شويه غادي نغسلها. صافي البنات هاني هنايا كما كتشوفوا راني غسلتها. بطبيعه الحال ما غاديش تعطيني النتيجه من النهار الاول، ولكن بصراحه كتحسي بالوجه ديالك هكا نقيقي، وكتحسي شويه ديال النضاره فيه. كما كتعرفوا الوصفات الطبيعيه كتاخذ الوقت باش يبان زعما باش تعطيني المنفوع. فانا غادي نبقى كنديرها، وكنتمنى تقاد ليا اللون اللي في وجهي، ودوك البقع البنيين ما يبقاوش. يلا ما تنساوش الا عجبكم هذا الفيديو هذا تشتركوا في القناه، تبركوا على زر الاشتراك، وتضغطوا على الجرس باش يوصلك كل جديد، ولايك الفيديو وبارطاجيو الفيديو بين صحابكم وحبابكم، هكا كلشي يستافد.